لي زامين، نتمنى تكونوا كاملين بخير. جات لي اون نوفيل فيديو، وهاد لا فيديو قبل ما نبداها وقبل ما نشرح شنو هو الموضوع علاش غادي نهضر في هاد لا فيديو، بغيتكم عافاكم اي واحد يعرف راسو بانه مهتم بهذا الموضوع يكمل لا فيديو حتى الاخر، لانه الا ما كملتيهاش غادي تفوت على راسك بزاف د المعلومات، واللي هي اهم المعلومات اللي تقدر توصلك على هذا الموضوع. يعني الا شفتي راسك مهتم الفيديو ما يكونش طويل بزاف، وحاول انك تكملو حتى الاخر. اولا نشرح لكم شنو هو الموضوع علاش غادي نهضر اليوم. الموضوع اللي غنهضر عليه اليوم واحد الموضوع كيهضروا عليه بزاف د الناس بارتو في العالم، فين مشيتي غتلقى الناس كيهضروا عليه، واللي هو موضوع ديال ريجيم الكيتو. لو كيتو ريجيم، واللي انا كتبت عليه المعلومات هنايا دابخي لي ريشيرش ديالي اللي درت في الانترنت، وغادي نشاركهم معكم اليوم. كتبت هنايا باش نحاول نتذكر النقاط الاساسيه وما ننسى حتى نقطه، لان بالنسبه لي بانت لي اساسيه وخاصكم تعرفوها قبل ما تبداو هذا الريجيم ولا قبل ما تقرروا انكم ديروه. هذا لو ريجيم سميتو لو ريجيم كيتو او لا ريجيم الكيتو او لا سيتوجين. هو مبني على واحد الاساس انه كتاكل بزاف ديال الدهون وكتاكل لحوم، باغ كونطخ كتخلى على الخضره، كتخلى على السكر، على لي فروي. الخضره ماشي كلها بيان سور، كاين شي حوايج كيبقاو شي حوايج كيمشيو، هادشي كله غادي نشرحه لكم في هاد لا فيديو. ولكن قبل ما ندخلوا لهاد النقطه هذه غادي نشرح لكم واحد الحاجه اخرى، وماشي غنشرح لكم، غادي نعاود لكم كيفاش تظهر هاد الريجيم وشنو هما الاسباب اللي خلاوه يبان ويبداو الناس يستعملوه. قبل ما نبداو نهضروا على لو ريجيم في حد ذاته غادي نهضروا على كيفاش ظهر هاد الريجيم وكيفاش ولا كيستعمل. في سنوات 1920 يعني في لي زاني 20 ظهرت واحد الدراسه كتقول بان الاطفال المصابين بالابيليبسي، واللي هي مرض كيصيب الاطفال الصغار وكيكون عندهم مشكل في نقل الجلوكوز للدماغ. يعني باش يعالجوا هذا المرض قرروا انهم يلتجؤوا لهذا الريجيم ديال الكيتو، واللي هو كيقول بان خاص الطاقه تولد عن طريق الدهون. فالجسم ديالنا ملي ما كيلقاش الجلوكوز باش يخلق منه الطاقه، كيدوز نيشان انه يخلقها، يجبد الطاقه بلوتو عن طريق الدهون باردون. يعني هاد الاطفال كانوا كياكلوا بزاف ديال الدهون باش الجسم ديالهم كيخلق الطاقه من هذيك الدهون عن طريق ديكور سيتوجينيك. من تما ظهر هذا الرجيم وبان بانه عطى فعاليه في خساره الوزن، غير ان هذا الرجيم كان كيتستعمل ولا زال كيتستعمل في اطار طبي معين، والاطفال اللي كياخذوه بواحد الطريقه مضبوطه جدا، لانهم مازالين في طور النمو، ولان ميمكنش يخاطروا بالنمو ديالهم. وحاليا ما بقاش كيتستعمل بزاف عند الاطفال، فقط الاطفال اللي عندهم مشاكل مع الادويه اللي ولات حاليا كتستعمل لهذا المرض، يعني اللي ما كيكونوش طوليرون لهذوك لي ماتير ولا لهذوك لي برودوي اللي مستعملين اللي مصنوعين منهم هذوك الادويه باردون. دونك هذه هي القصه ديال لو ريجيم كيتو وكيفاش ظهر. واحد المعلومه اضافيه، كانوا كتدار بحوثات على ان ريجيم الكيتو ظهر فعاليه في معالجه مرض الالزهايمر. ظهرت بعض النتائج الايجابيه، ولكن بالنسبه للموضوع الرئيسي ديالنا اليوم هو كيفاش نخسروا الوزن عن طريق ريجيم الكيتو. واش ريجيم الكيتو حاجه مزيانه خاصنا نجربوها ونديروها ونخسروا بها الوزن، او لا غير منصوح به؟ الوغ دابا غادي نهضروا على هاد الريجيم. شنو المكونات ديالو، شنو هما الحوايج اللي غناكلوا فيه، اللي ما غناكلوش فيه، النسب اللي غناكلوا بهم هذوك الحوايج. اولا هاد الريجيم كيف ما قلت لكم مبني بالاساس على المواد الدهنيه، لا غريس، الزبده، الزيت، يعني زيوت. كاينين شي زيوت اللي ممنوعين بحال الاوميغا 6، ولكن اغلبيه ديال الزيوت مسموح بهم في هاد لو ريجيم. كيتنصح ان نستعملوا الويل دو كوكو، يعني زيت الكوك. كيتستعمل زيت الزيتون، لا غريس اللي كتكون في اللحم، يعني الشحمه اللي كتكون في اللحم او الدهون اللي كتكون في اللحم، الحوت. كناكلوا فريمون اي حاجه دهنيه مزيته ما كناكلوهاش في لي ريجيم الاخرين. و كنتخلاو كومبليتمون على لو سكر، يعني السكر المضاف، السكر اللي كيكون في الفواكه، اي حاجه فيها بزاف ديال السكر سواء طبيعي سواء مضاف
ما غادي نتخلاو عليها في هذا لو ريجيم. و لي بروتيين يعني اللحوم، غادي اللحوم والبيض واي حاجه كنلقاو فيها لي بروتيين غادي ناكلوها، ولكن باغ موديراسيون. هي كتبقى تقريبا بحال في كاع لي زوطخ ريجيم، هي كتعطي واحد النسبه ديال 15% ديال الاكل ديالنا، ولكن النسبه الاكبر كتبقى لي ليبيد يعني الاشياء الدهنيه، الزيوت انسي دو سويت، اللي كتعطي تقريبا 75% من الوجبه ديالنا. مثلا خاص الوجبه ديالنا تكون عامره بالزيت، عامره بالزبده، تو سكو فو فولي، وتكون ما فيهاش السكر بزاف، فيها اللحم، فيها حوت اولا شي حاجه فيها لي بروتيين. باغ كونطخ في هذا لو ريجيم شنو هو اللي ممنوع؟ ممنوع لي فروي، لي فروي كاملين ممنوعين الا فريز، فراوله، التشوت و البلوبيري هما اللي مسموح بهم في هذا لو ريجيم. سينون لي فروي الاخرين ممنوعين، وهادو اللي قلت لكم حتى هما ما مسموحينش، يعني تاكلهم كيف ما بغيتي تاكلهم ولكن بالقياس باغ موديراسيون. ممنوع الحبوب كالعدس، الفول، اللوبيا، الجلبانه انسي دو سويت. ممنوع الطحين يعني الدقيق، القمح وكاع هذاك الشيء الاخر اللي يعني ممكن في هذا في هاد لا بيريود اللي حنا دايرين في هاد لو ريجيم نعوضوها بلا بودغ داموند، بودره اللوز. وممنوع بطاطا حلوه، بطاطا عاديه، ممنوع المايس يعني الذره، ممنوع الباربا، البيتراف، ممنوع كاع داكشي اللي فيه النشويات ولا اللي فيه السكر، ممنوع لي بواسون غازوز، لي جو، ممنوع لي غاتو، لي غلاس، اي حاجه فيها سكر غتنساوها في هذا لو ريجيم. باغ كونطخ اللي مسموح به هو لي فروماج كاملين، كاع الانواع ديال الفروماج، مسموح بالزبده، مسموح بالزيت، مسموح باللحم، جميع انواع اللحوم، لحم احمر، ابيض، الحوت، اي حاجه بغيتوها في اللحم تقدروا تاكلوها. وماشي ضروري اللحم اللي كيكون قليل الدسم، تقدروا تاكلوا اي نوع ديال اللحم بغيتو. مسموح اوسي بتو سكي شاركوتري، كاشير، سوسيس انسي دو سويت، كله مسموح انكم تاكلوه في هذا لو ريجيم. مسموح كذلك انكم تاكلوا لي فروي سيك، تاكلوا لافوكا، تاكلوا الخضر اللي لونها اخضر والخضر الورقيه بالاخص، كالخس، لي زيبينار انسي دو سويت، يعني اي حاجه خضراء وخضره يعني خضره لونها خضر تقدروا تاكلوها. ابري مسموح بالبصله كذلك، مسموح بالحليب ولكن الحليب يكون كامل الدسم، على عكس لي ريجيم الاخرين. مسموح بالياغورت، لي ياغورت العاديين ماشي هادوك ديال لي ريجيم، نو هادوك ديال لي ريجيم ما خاصكمش تاكلوهم في هذا الريجيم هذا، خاصكم تاكلوا ياغورت العادي، بالاخص الياغورت غريك. الوغ هنا من بعد ما هضرنا على اللي مسموح به ناكلوه، اللي مسموح به ما مسموحش به ناكلوه، هضرنا على القصه ديال الظهور ديال الريجيم بحد ذاته. غادي نهضروا على واحد النقطه لان بالنسبه ليا هي الاهم، لانني انا في الاول فاش كنت كنشوف لي فيديو ديال هاد لو ريجيم وكنتفرج فيهم وكنشوف ناس جربوه، فريمون بزاف د الناس من لونطوراج ديالي من عائلتي بالضبط جربوا لو ريجيم وخسروا به الوزن بشكل كبير. ولكن خاصكم تنتبهوا وتعرفوا بلي هذا لو ريجيم ماشي اي واحد يقدر يديرو، وبانه الاطباء ما كينصحوش به، لي نوتريسيونيست ما كينصحوش به، من خلال الابحاث اللي درت، من خلال التجارب اللي عشتهم داخل العائله ديالي، من خلال التجارب اللي عاشهم الاصدقاء ديالي. فانا من الناس اللي نقدر ما ننصحكمش انكم ديروا هذا الرجيم لانه عنده تبعات كثيره. اولا الا قطعتوا لو ريجيم بشكل المانيير بروت، يعني توقفتوا في مره على لو ريجيم في وقت اللي ماشي مناسب، فكتلاحظوا واحد الارتفاع في الوزن، بالاخص بالنسبه للناس اللي كيكونوا داك الساعه ولفوا انهم ياكلوا اللحم، ولفوا ياكلوا بزاف د الحوايج وقرروا انهم يوقفوا ريجيم، فهم كيكملوا في الماكله ديال داكشي وكيزيدوا فوق السكر وكيزيدوا فوق اشياء اللي كانت ممنوعه، فمن تما كيرتفع الوزن ديالهم بشكل كبير. ثانيا هذا الرجيم ممكن انه يتسبب في امراض خطيره بالنسبه للناس اللي كيجربوه، وهذا الشيء واخا تكون الصحه ديالك سليمه 100%، دير لو بيلون ديالك
فإلا لو ريجيم ما درتيش بطريقه مزيانه ولا درتيه لواحد المده طويله بزاف فغادي يقدر يؤدي بيك امراض خطيره، مثلا لاغوت اي النقرس، واللي هو مرض ما تبغيش حتى واحد. كيكون عندك التهاب في المفاصل، الم، كيقدروا يتكريو واحد لي كريستو في الدم ديالك، ومن ثم يقدروا يكريو لك دي بلوكاج في العروقه ديالك. ابخي هاد لو ريجيم يقدر يخلق امراض اخرى، والاكثر انتشار هو مرض الكوليسترول. الكوليسترول المضر في الدم، هذا هو يقدر يتسبب لجلطات قلبيه وبزاف ديال المشاكل. وفاش كدير هذا الرجيم فتقدر تنتظر انك تصاب بواحد المرض من هادو، واللي هما امراض ماشي سهله وامراض مزمنه. وبعض المرات واخا تنقطع على الرجيم وتتبع نظام غذائي جيد كياخذ لك بزاف د الوقت انك تخلص من المرض وتقدر ما تخلصش منه نهائيا. يعني هذا لو ريجيم عافاكم، اي واحد بغى يجربه يجربوا باستشاره طبيب ديالو خاص، ماشي عن طريق لي فيديو اللي كيتفرج فيهم في يوتيوب ولا لي ريشيرش ديالو في جوجل، لانهم لي ريشيرش ولي فيديو يعطيوك بزاف ديال المعلومات، ولكن هاد المعلومات ماشي كافيه باش تعرف واش الجسم ديالك يقدر يتقبل هاد لو ريجيم ولا ما يتقبلوش. فعافاكم، اي واحد بغى يدير هاد لو ريجيم يمشي عند لو ميدسان ديالو ولا عند لو نوتريسيونيست ديالو. ما عندكش نوتريسيونيست جرب سول على الناس اللي حداك، عرف ان نوتريسيونيست وسير عنده وسولو وتبع معاه باش تقدر دير هاد لو ريجيم. خساره الوزن ماشي شي حاجه اللي سهله وماشي شي حاجه اللي كتدار ما بين ليله ونهار، فديروها بطريقه مزيانه باش النتيجه ديالها تبقى معكم لقدام بزاف، وما تندموش على التجارب ديالكم اللي درتوها باش تخسروا الوزن، وما يكونش عندكم قصص حزينه ديال الناس اللي حاولوا يخسروا الوزن. وكاينين امراض اخرى انا ما بغيتش نذكرهم كامله، حاولت نذكر هادو اللي انا شفتهم في وسط لا فامي ديالي، في وسط الاصدقاء ديالي، حوايج اللي وقعوا الناس انا كنعرفهم اون ديريكت. وباغ كونطخ كاينين ناس اخرين انا كنعرفهم داروا لو ريجيم واستمروا عليه مده يعني معينه ديال شهر شهرين 3 شهور، مي ما وقع لهم حتى اضرار. ولكن راه كاينين الناس اللي تضروا من لو ريجيم. يعني الا كنتو غديروه من الاحسن شوفوا واحد الانسان مختص هو اللي يقول لكم ممكن ديروه ولا ممكن ما ديروهش، وغالبا الاطباء ما كينصحوش به. وهادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. نتمنى انها تكون فاتكم وتشاركوها مع الناس اللي كيفكروا انهم يديروا لو ريجيم ولا الناس اللي كيفكروا انهم يخسروا الوزن. وما ما تنساوش تخليو الاعجاب ديالكم وما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم الى عندكم اسئله افكار ديال فيديوهات جديده او اي حاجه بغيتو تقولوها ليا تقدروا تخليوها ليا في لابارتي كومونتير، فغادي نجاوب عليكم. كنجاوب على الاكبر عدد ممكن ديال لي كومونتير. وسيتو هادشي اللي كاين. نتمنى لا فيديو تكون عجبتكم وباي باي.